وناري خوتي شنو دارت واحد السيدة من الجالية المغربية، وفرشات لي الامة، وفرشات لي البشر، فرشات لي الرجال، وكاع هذوك الرجال اللي دخلوا عندها الخاص كيتعنبوا بها وكيتغزلوا بها، اللي كيطلع باغي يتصاحب، ها اللي كيقول فيها كيقول لها كلام زوين، كلهم نشرات ليهم les messages ديالهم، سكريناتهم وحطاتهم. و la page ديالها عرفتوا شحال ديال المتابعات عندها والمتابعين من اوروبا والمغرب ودول عربية اخرى. عرفتي راه دخلوا كتقول لهم العيالات دخلوا قلبوا على رجالكم، اللي عندها شي راجل تدخل تشدو، هكا عنوان كبير. وحطات les messages ديالهم كاع داك الميساجات اللي مصيفطين ليها في الخاص، كيتعنبوا بها وكيتغزلوا بها، كاين اللي باغي يتصاحب كما قلت لكم، كل واحد شنو باغي حطاتهم. وهكا قالت لهم اودي عندك يحسب لكم كاع العيالات اللي ما عندهمش الرجال يعني كلهم ساهلات، كلهم غير يجي يضحك عليا بجوج كلمات. ونشرات داكشي هذاك الميساجات كاملين حطاتهم. المشكلة كتقول للعيالات دخلوا شدوا رجالكم، دخلوا ربطوا رجالكم، اللي عندها شي راجل تدخل تقلب عليه. شفتوا la vidéo ولا ما شفتوهاش؟ قولوا لي الراي ديالكم، واش نتوما معاه ولا ضد هادشي اللي دارت هاد السيدة. السلام عليكم.